لذلك الان احنا رانا مطالبين اننا لازم نرجع لانفسنا. كفانا لعب وكفانا لهو، كفانا اغراء الناس، كفانا تقديم التافهين والسفهاء نقدموهم في القائمة ونهمشوا العلماء، علماء الدين وعلماء العلم الحقيقي رانا نهمشناهم. هذاك اللي قرا مسكين طبيب ومهندس وفي l'électronique و l'électrotechnique ولا الذكاء الاصطناعي، وقرا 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 وقرا، هذاك مسكين راهو محقور. والاخرين شكون؟ مغني قدير، ممثل قدير، لاعب قدير، فنان قدير، راقص قدير، قمار قدير، خبيث قدير، هذو كاع قدير. ومن بعد شكون يجي؟ امام حقير، طبيب حقير، مهندس حقير، هذو كامل حقير. يروح انسان يقرا طبيب حياته كاملة، 26 سنة ولا 30 سنه، ومن بعد يروح مسكين يخدم في les urgences يدي 6 ملايين ونص. يجي شكون؟ يجي السكران يسبو. وواحد اخر اللي جاهل يروح يغني.